السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو قريوش بواحد لا فاصون تاع التلمسانيين. يجيب كونتيتي كبيره وفيه الخميره البايته هذه يربوها في الليل يصنعوها، والغدوه من داك يخدموا بها القريوش. يجيب فيتي ويجي بيان غونفلي ويجي بطريقه غيسيت. الحاجه الاولى اللي قالت لي ديريها ما بالنا الخميره، نسحقوا واحد الكاس تاع فرينه وشويه واحد المغرف صغيره تاع خميره تاع ليفور دو بولونجي، un verre de farine et une cuillère à café levure de boulanger, un petit peu de vinaigre, شويه خل شويه سكر و un gros verre تاع de l'eau يكون تياد un petit peu. on mélange le tout. انا درت في هذا البوكال مي ابخي بدلت البوقال هذاك باسكو ابخي تخمر ال دوبل سون فوليوم وتدفق تخرج لك من صافي دير اللي قديروها في حاجه بلي غروند. انا هنا غير باش نخلط باش نوريكم لا كونتيتي اللي تحصلت عليها ابخي ان بول، مي ابخي دو بريفيرونس ديروها في اون غروس بواط ولا في زلافه كبيره هكا، كاين اون اسيات هكا تكون كروز كبيره، والغدوه من داك نستحقوها. لو لوندوما ان شاء الله دوك نبدو لا ريسيت انصومبل. تكون ساي على دوبلي سون فوليوم. je le mesure à peu près. j'ai besoin un bol pour 1 kg de farine pour faire 1 kg de farine تاع قريوش. هاد الخميره حاجه زعما مليحه، هما عند ما بيل فامي في تلمسان، حاجه يستعملوها في الخبز وهي حاجه طبيعيه. ما قريت عليها تنجم تموديفي لي بكتيري تاع لي كولون اللي عندهم بروبليم دو كولون يكوشي. يا لا ميديسين شينوا يوتيليزو هاد لا ريسيت pour traitement de colon. حنا نخدموا بها الكاطو باسكو هي نورمالمون خميره طبيعيه خير من الخميره الكيميائيه، ونخدموها في ميزون. اون بلوس دو سا كي نستعملوا هاد الخميره ما نسحقوش كميه كبيره تاع خميره باش نخدموا لا ريسيت اللي رانا مسحقينها. باغ اكزومبل دروك غادي نستعملوا هاد الخميره ان شاء الله ونزيدوا شويه لا ليفر شيميك. بصح النتيجه تكون حاجه شابه وان شاء الله تعجبكم لا ريسيت. نبدوها ان شاء الله في رحبه ونخليها حتى الغدوه ان شاء الله نكمل لا ريسيت. بسم الله. دروك غادي نبدو بعد ما هذيك خميره قاعده تباتت نهار يومين، نبدو ان شاء الله القريوش. انا غادي ندير 1 كيلو تاع فرينه. نقول لكم في لا ريسيت واش كاين، وغادي نكتبها في صندوق الوصف ان شاء الله. تحوسوا في لا ريسيت تلقوها تحت كاع كي تدوركوا على لو تيتر تاع لا ريسيت يخرج لكم نورمالمون، تخرج لكم لا ريسيت مكتوبه. الكيلو تاع الفرينه تاعي درته فيها غرفيه ماشي كومبلي تاع دهان، زبده بيغ فوندو ولا دايب في النار، 120 مليلتر تاع زيت، قرصه تاع ملح هاي لا وجدتها غير في لاكويير نديرها ديجا، وفيها 3 ليفير شيميك، فيها لافاني غادي ندير تاني كويير من بال كويير كويير كافي. هاد لا ريسيت تاع زوجي تاع ما بيل مير، انا راجلي تلمساني، تسمى هذا القريوش تاع تيبيك تلمسان. جوست ا لوكازيون بغيت نشكر كاع المتتبعين تاعي لي زابوني، ميرسي بوكو باسكو بيانتو ان شاء الله نوصل 300 ابوني. والله جو تري كونطونط. ميرسي على كاع الاخوات اللي راهم يشجعوني تو. جو سافي با كو دون 2 موا نوصل 300 ابوني، زعما ما شاء الله. نبدو دروك درنا 1 كيلو د فارين، درنا 1 بانسي د سيل، ودرنا اون كويير كافي تاع لافان. نديرو دروك باسكو فيها اون استيس، نديرو راها غرفيه ان بول تاع حريره موان 2 دوا تاع الزبده. نمسحها نقيها. لاستيس راهي هنايا، عندهم واحد لاستيس يديروها، حنا بعدا كي ناويين نسكن ما نديروهاش.
يقبضوا غير لو بير والزيت، يخلطوه هنايا مع الفرينه، يبسوه بيان. تما راه كاين هنا راني دايره راني دايره الفرينه والملح والافاني والدهان والزيت، نبسه بزوج يدين هكا. نبسه ونعاود نولي. كملت التبساس. جو شيرش هذا ان طامي هكا يصيروا فيه بوسيار ولا غربال يقولوا له. ابخي نحكم هذيك لاباط اللي خدمتها غير الدهان والسميد، نقعد نحبك فيها باش ما يديرناش لي غرام، باسكو ابخي غادي نستعمل ماشين اباط. اللي ما عندهاش ماشين اباط معليش تورق غايه وصاي، هما سي ساكري الماشين اباط. نقعد نحكمها هكاك. الا حاجه كبيره انا عندي قصعه ما درتش فيها باسكو في البالكون، نحبكه هكاك بهاد لا فاصون. نوريكم كيفاش راه يجي، عندكم كيفاش راه يجي. ونكمل بهاد لا فاصون حتى نكمله ونولي. بعد ما كملت هذاك التبس بهذاك هذاك الطامين، كملت الاخر. جو في دو ترو ولا 3. لو بروميي ترو ندير فيه هذيك الخميره هاي لا. لو دوزيام ترو غادي نديره منا، ندير فيه البيض 2 زو هما نباطيهم 2 حبات بيض. هنا غادي ندير ان اوتر ترو هكا، ندير فيه هذيك لا ليفير شيميك لي 3. هما يكثروا فيه الخماره، وي سي با ايفيدون مي هما تاعهم يجي شباب. وهذه الخماره اش غادي نزيد معاها، غادي نصنعو اون رياكسيون شيميك. نزيد معاها الخل، نزيد معاه واحد 3 كليير ولا 2 كليير. انا درت بالك 2 كليير، درت عيني هي ميزاني. دروك عاده جو ميلونج تو لي زانغريديون. ولا خصني الماء نزيد غير الماء، قالت لك ما يديروش فيه الماء زهر باسكو يقصح. حنايا في بلادنا نديرو الماء زهر كي نبغوا نلمو، مي كي قلت الماء بان مير قالت لي نو ما ديريش الماء زهر يقصح. ونلمو هكاك. لا خصني الماء غادي نزيد الماء، لا ما خصنيش نلمه هكاك وصافي. دوك نلمه ونوليكم. هايلا بعد ما كملت شويه جي ان بو بيتري شويه عجنتها واحد 1 مينوت باش تولي هوموجين. نحكم دي هكا دي بول، جو فورم دي بول وندير دون ان ساك باش ما تقسحش. زدت واحد 80 مليلتر تاع لو تياد ما دافي. على فين زدت باسكو الخميره نورمالمون هذيك الخميره البايته ولا التربيه كل واحد وكيفاش يقول لها. نورمالمون ان بول مي انا ما كاش عندي ان بول. ها ولا دوك نديرهم في دون ان ساك ونبدا نخدم اون فيغ ميزير نخدم. دوك نوريكم لا ميثود تاع الطرافاي بور لا ديرنيير اوبيراسيون. هاي انا دوك نحكموا هذه مايزينا نفركتو شويه، نديرو شويه في البلان دو طرافاي تاعكم هكا. ابخي نورقوها نورمال كيما العاده هكا. نديرو المايزينا كل ما درنا كل ما مليحه باسكو هي اللي دير الفيطاج.
نحكموها نديروها في لاباغي تاع الماشين ابات، راها موين، نديرها في لا موين. انا تاعي غير شينوا ماشي ايطاليان. Après la deuxième, on fait cette opération 3 fois. نحكمو تاني المايزينا. ونديرو هاد لا فاصون اون بلي لا بات سور 3 ونعاودو نفوتو عليها بالغولو ونعاودو لوبيراسيون. كي كملت 3 اوبيراسيون ندير لاباط نديرها فوق ان طورشون هكا باش شويه الابسورب هذاك ليميديتي تاع لاباط. و ابري ندير لا ديرنيير اوبيراسيون. بعد ما كملت كاع لاباط نقبض هاد لاباط هكاك نديرو لها 4 5. انا سي ما فاصون دو فير. J'ai fait 5. Je prends là. Je rentre. Je prends. Je rentre. Après, je prends هذا الكوان. هذا الكوان. ندخله هنا. Je forme cette fois. نعاود واحدة أخرى. tout dépend 4 5 6. نحكمو الأولى en dessous. بعدها en haut en dessous en haut. هامانا. نحكمو هذا الكوان هذاك الكوان نخرجه منه. ابخي نقليه في الزيت وندير له فو مويان باسكو فارينه معليش سي با كيما المقرود نقصوله ونعسلوه ديريكتومون. ولا يقد يقعد بلا حسن نقدو ميم ندخلو في الكونجيلاتور لو جور اللي تبغي تسيربي ديري له الحسن. ان شاء الله عجبكم الفيديو. دوك نوريكم لافان تاعه. هاي النتيجه النهائيه تاع الكريوش تاعنا بعد ما قليته وعسلت. عسلت لا كونتيتي اللي مسحقتها ما درتش. نوريكم كيفاش يجي الفيتاج تاعه. والله اسكو راه يبان فرانشمون لا روسيت اللي تري ريسيت. هذا لا روسيت كيما قلت لكم تاع ما بين مير الله يحفظها. عندي لا روسيت ان شاء الله تاع ما مير كاش نهار ان شاء الله نديرها لكم. الله يحفظهم في زوج يحفظ كل الامهات اينما كانوا ان شاء الله. وتاني à l'occasion bon fête à toutes les femmes à l'occasion de 8 mars. وان شاء الله تعجبكم لا recette. Vraiment elle est très réussie اللي يبغي يسيها. Le feuilletage vraiment on dirait 1000 feuilles. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو et à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.